اشغال هنا في سيدي بوجيده، حيدوا الطريطوار، حيدوا الجناب، هما دابا كيركبوا الطريطوارات و la terrasse ديال القهوة حيدوا لهم، اللي خلاو لهم تقريبا هي جوج ثمن طبله وحده. الصراحة هاد التأهيل الحضاري اللي دايرين في مدينة فاس. انا دابا في هاد المنطقة ديال سيدي بوجيده، دابا غادي نمشي جهة سيدي بوجيده. هاد الطوموبيلات اللي كيسطاليو دابا هنا جهة الحيط، كان طريطوار تما جهة الحيط، دابا زاد تقريبا طوموبيل اللي غتسطالا تما هنا على يدي اليمين طوموبيل. هاي ها هما هنايا، ها هما هنا بداو يديروا الطريطوارات، حيت دابا راه بداو يديروا الطريطوار وغيصوبوا la terrasse حد هنايا. ها هما عاوتاني غندور نطلع مع الجنانات. هنا في الجنانات راه بداو يصوبوا، غادي قادوا الطريطوارات، راه بداو يديروا التوفنه في الجناب ديال الطريطوارات. دابا ما غيبانش حيت هنا الطوموبيلات مسطاليين وصحاب المحلات، بنادم غادي وغادي يدوسيك، ماشي الطوموبيل زعما العفو. ها هما دابا هنا بداو، عرفتي الطوموبيل فين مسطاليه دابا هادي هنا، دابا الدوزه اللي دايزه هنا كانوا الطوموبيلات كيوقفوا هكا، انا دايز الطوموبيل، دابا الطوموبيلات دخلوا لداخل. ها هما بداو يتصوبوا la terrasse، شي la terrasse، ها هي la terrasse دابا الطوموبيل، ها هي la terrasse كي جات دابا. ها هي الجهة الاخرى هما كيصوبوا ليها، الجهة الاخرى هما كيصوبوها دابا، كيساليو من هنا ما كيمشيوش حتى كيساليو البلاصة كاملة، كيصوبوا بحاجة هذه هي اللي كتعطيهم هاد التنبير. هنا عاوتاني ها هما فينا، وهنا عرفتي كي كانت هنايا اللي غادي يعرف سيدي بوجيده هاد البلاصة في اليد اليمين كي كانت عالية وجرده ومهمشه. دابا تبارك الله الطوموبيل يجريو هنا الخيل، كانت هنا كدوز غير طوموبيل، دابا جوج طوموبيلات ها هما كيما كتشوف تبارك الله. دابا الدنيا زيانت اتساع. دابا هاد الشركة عندها اختصاص غير في هاد الطراجي هذا، من الميزان الجامع ديال الميزان حتى لجنان بوطاعه فين منين درت ال départ حتى تما ما يفوتوش داك البلاصة. ها هما هنايا عاوتاني هنا دابا جيت الحيط، جيت الحيط تما ما كانت شنقول لك، دابا هي رجعت parking تما ديال هذا 207 واتو. الصراحة والله الا زعما هاد التاهيل الحضاري زعما والله العظيم الا دار خير في مدينة فاس الصراحة. لو كان ما كانش هاد كاس افريقيا وهاد كاس العالم راه فاس كانت مهمشه واحد التهميش شنقول لك فات القياس. دابا حد هنا الاشغال كتوقف، حد هاد ال rond-point هادي هنايا الاشغال من هنا كتبدا حتى جنان بوطاعه، يمكن ما صافي الشاطر ديال هاد الاتجاه هذا حد هاد من هنايا حتى البوطاعه. دابا غنوريكم عاوتاني، انا غادي نمشي عاوتاني، انا خارج من الجنانات، انا غادي دابا طاير غنوصل لجهة باب فتوح، هذا ديال الصور ديال باب فتوح كما كتشوفوا معنا. الطبيعة غادي تشوفوا عاوتاني الطبيعة شي حاجة زوينة. انا غادي نصور غنمشي على هادو الصور ديال باب فتوح، ها هما المقابر ديال باب فتوح، انتم الاولون ونحن اللاحقون، انتم السابقون ونحن اللاحقون. وهاد stop هذا، وهاد stop هذا يا عرفتي الا زقلتيه. كان هنا واحد البوليسي شدني واحد المرة العفو لله، هذه كنعاودها لكم بحال الحجايه. ها هو باب فتوح، الطاووس ديال باب فتوح هما هادو. هادو هما باب فتوح هادي. هنا بعدا هاد stop راه ما كيشدش بزاف، كيدير شوية دغيا دغيا كيشعل. هنا التقاوس ديال باب فتوح، من هنا كتدخل لباب فتوح. حتى شي نهار ان شاء الله ندير لكم شي دوره، ندخلكم المدينة القديمة وسالي ندير شي فيديوهات على المدينة القديمة وعلى المآثر ديال مدينة فاس ان شاء الله. دابا انا غادي خارج غنسالي باب فتوح. شوف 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 وكيقطعوه، كيقطعوه غير بشوية، ماشي يقطعوه بزربه، كيبقاو غاديين بشوية. عباد الله وقطع دغيا، هما لا ملي كتعطيهم الطريق كيبقاو غاديين بشوية وتقول صافي. كيقول لك ال passage ديالو هو ال passage معطي لكم باش دوزو دغيا، لان انا واقف ملي كنوقفوا في ال passage راه كتوقف كتحترم الراجلين، ولكن الراجلين ما كيحترموش السيارات. انت كتعطيهم الطريق وهما ماشي زعما يدوزو دغيا، كيبقاو غاديين بشوية وانت راك موقف عالم موراك ديال الطوموبيلات. لا ال passage كيديروه انت ملي كتحترم ال passage، هما الراجلين خص الراجلين تا هما يحترموا السيارات، لان واحد راه كيقدر يسبب في حادثه السير، كيخلي لك الطريق نتايا وما كيكونش الضو الحمار ولا هادي، كيكون غير passage ما كاين لا ضو لا حتى حاجة، وكيجي واحد اخر موراك مكسل راه يقدر يضربك. ها الطبيعة دابا غتبدا، هذه هي المدينة القديمة الا كتبان لكم. الطبيعة تبارك الله على طبيعة غتبان لكم ليات مع داك الجبل، راه هو ديال ديك الاذاعة لهي الفوق، راه الا تبان لكم الفوق راه فين كاين داك ال réseau، هذيك هي الاذاعة. تما كانت الزواقه في رمضان، كانت ملي كيودن الاذان ديال المغرب كتزوي الزوايه. تبارك الله الطبيعة كي دايرة. عرفتي هاد الشيء، هاد الخضوريه هادي وسنين شحال هادي ما شفناها، ما كتكلاكسوني اصاحبي. كاين زعما ومازال باغي يضوب، لا هاد هو الطوموبيل البيضاء مازال باغي يضوب. تبارك الله الطبيعة غتبدا هنايا عاوتاني. كاين شي بلايص هذا الربيع هذا شحال ما شفناه، هذا دابا اللي في الجناب هذا مول النوار الصفر، وشحال هادي ما شفناه اقسم بالله سنين. وهذاك الهضاب اللي لهيات داك التلهيه تما داك الخضوريه وشحال هادي ما شفناها، راه ها هي اللي غتبان حتى هي شحال هادي ما شفناها. زعما تبارك الله هاد العام اللهم بارك، هاد العام زين، هاد العام مخير. شوف تبارك الله، شوف الطبيعة تبارك الله الخضوريه. الا زاد طاحت غير شوية الشتا الخضوريه غتبقى، يدخل شهر 5 ويدوز شهر 6 والخضوريه تبقى. هاد العام زين تبارك الله. هادي دابا هنايا ويسلان، كاينه ويسلان في مكناس وحنا عندنا ويسلان هنا في فاس. كاين هاد البلاصة هادي ملي كنوصلوا لهاد البلاصة هادي، هاد القنطرة هادي ديال السكة هادي صعيبة، شحال الله يستر شحال من خطره الصيد كيوقعوا هنايا. فين في هاد البلاصة بالضبط. دابا انت هنايا هنا اللي غيهبط من ليه ما عندوش حق الاسبقيه وكيتم هابط. شاليات عاوتاني داك واحد الورد احمر كيكون راه هو اللي غيبان لكم ليهات داك الجهة، كيعطي واحد الجمالية واعرة. داك الورد هو بالعمان، حنا المغاربة هو سميتو بالعمان، وحتى السوريين كيقولوا له بالعمان، ولكن حنا المغاربة عندنا واحد المصطلح اخر كنقولوه قواواش. هذاك مول الورده حمراء راه كيتكال قواواش، كيتكال مفيد. فيه فوائد طبية زوينه، مفيد، كيفيد القلب، بزاف د الحوايج. كيتكال، قليل اللي كيعرفوا ياكلوه، قليل. عندك الامازيغ الشلوح هما اللي كياكلوه، هما الناس الاخرين ما قليل. حتى ان شاء الله منين نجمعو ونجيبو ونطيبو ندير عليه فيديو باش يعرفوه الناس. شوف تبارك الله هنا عاوتاني، شوف تبارك الله على طبيعته، الخضوريه، الزرع. دابا هنا راه هذا الارض، هاد الارض هادي كاع ما فلح والزرع طلع. هاد الزرع لو كان فلح وكان راه كلشي يكون طالع زرع. هو لا، هذا هي الزرع اللي كان كيكبر ديما تما في داك الارض، نبت عاوتاني. هذيك الاذاعة اللي قلت لكم، شتيها في داك الجاليات، كنا كنجيو هنا في الصغر عاوتاني. ايوا الحمد لله على هذا الخير هذا. هذا العام زين، ربي حنتهم هذا العام، والله الا ربي حنتهم العام زين واعر. مازال هادشي هذا كله غادي يتقاد هادشي. شوشو على des cornettes، ولكن ما صلحليش ندور الجهة اللي تم فيها الحمار والصفار والخضار مع الطبيعة. الورد كيكون داك القواوش بالحمر، وكيكون داك النواره الصفراء، وكيكون عاوتاني واحد الورد orange تبارك الله كيمشي زربيه. انا طلعت على ويزلان، كان كيعجبني نجي بعدا من هنايا، ما حد الطبيعة كاينه، كنجي باش كناخد نشبع خضوريه مع راسي. انا دابا هنايا راني كليه الادب والعلوم الانسانية، انا كليه العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية، هي هذه la fac، مصطلح ديال الدارجة la fac. هنا على اليسار، هنا على اليسار l'aviation ديال ال militaire، المدفعية قشالي. وهنا en face معنا على اليسار، ها هي الباب، غتبان لكم. هنا كان la piscine ديال ال militaire، تما تعلمت نعوم هنا في هاد la piscine هذا على اليسار، تما تعلمنا نعومو في الصغر ديالنا. هنا على اليمين كاينين القشالي. دابا ان شاء الله انا غادي للدار ان شاء الله. ها هما المدفعية، المدرسة الملكية للمدفعيه، وزانكا شميشه هاد النهار عاوتاني، مع كانت الصباح كامل الضبابه مغيمه. ها هي الله يدير زانكا. فوج ثاني للدعم المحلي، هذه هي القشله عاوتاني اللي قلت لكم، ها هي على اليسار، وهنا قشله ديال الجيليس على اليمين القشالي، وهنا قشله الجيليس على اليسار. وتبارك الله عليكم، راني شحال هادي ما لحقت شي فيديو، كنتمنى منكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا وتشاركوا معنا في القناة. وتبارك الله عليكم.